عايزاك تقولي الاوتفيت اللي يجنن الشيك ده جايبه منين؟ ده من او شيرت في الشيخ زايد. انت ساكن فين؟ في الشيخ زايد. ماشي. ده من او شيرت في الشيخ زايد، وده من محل اسمه جلوبال ستور، وده من كروكس عادي، والشراب من كام التيشيرت؟ ده كان ب 600. والشورت؟ ده 550 500 حاجه كده. ده شورت بيجامه. ده اللي انت تشوفيه مش مشكله. انا ده بتاع بيجامه ده يا شباب، صح؟ الإير اهو الإير صاحبك بيقول بتاع بيجامه. الاير جوردن بتاع بيجامه. استنى بس، الاير جوردن بتاع انا بيجامه. ما اعرفش ايه الاير جوردن، انا اعرف ان ده شورت بيت. ممكن ما انتوا تلبسوه مثلا حاجه تانية كتيشيرت يعني بيت. اخويا بيلبسه في البيت. يعني اخوكي ما شاء الله عليه راجل محترم فبيلبسه في البيت. والكروكس ده جايبه بكام؟ يلا اهبط بقى، لا يلا لا لا، يلا. مش فاكر والله، جايبه من سنه ولا حاجه. بكام مثلا؟ مش فرنش فاكر كام؟ بجد، انا ممكن نفتح السايت ونشوف الكروكس هيبقى بكام، بس انا مش فاكر هو بكام. طيب ماشي. كان في حاجه كده في رقبتك. ايه؟ لا مفيش حاجه في رقبتي. ده مش بتاعت واحد صاحبي، بس هو اللي كان بيسجل قبليه.